قمت زي المجنون وقلت له انت شيطان، انت ملعون، وجريت لبره. لقيته بيقول لي مهما هتبعد يا يحيى الوشم هيصحى وهيجيبك. بالنسبة للشرطة وقتها، لأنه الخيط الوحيد اللي ممكن يوصلهم للمجرم الخفي اللي عايش القاهرة في حالة رعب اسمه، وبقول له أنا جاهز بس حد يروح معايا وأنا بطلع الجثة. هتعمل كل حاجة لوحدك، لأن المكان اللي هتروحه محدش غيرك يقدر يقرب منه. رديت عليه وقلت له اشمعنى أنا؟ قال لي مش كل اللي هيقربوا من المكان ده محصنين زيك. قلت له تقصد بالتحصين الوشم اللي على ظهري؟ قال لي أيوة بالظبط، وأنا مش طالب منك كتير. اللي هيجي هتتسحب لحد هناك، تدور على المكان المرصود فيه القبر، تحفر على القبر وتطلعه، وبعدها هتلاقي جثة مكفنة بكفن اسود. تفك الكفن من عند الرجلين، وحذاري تفك الكفن من على وشها، وبعد ما تفك الكفن من عند رجلين ترفعه لحد البطن، هتلاقي البطن منفوخة وكبيرة، تشقها وتطلع اللفة اللي جواها وتجيبها لي وبس كده. رديت عليه وقلت له ثانية واحدة، علشان انت شكلك كده مش مدرك انت طلبت مني ايه. انا هروح مكان انا مش عارفه المفروض، وفي المكان اللي انا مش عارفه ده هدور على قبر تحت الارض، ويا عالم هلقاه ولا لا، او جوه القبر اللي واضح جدا انه من قرون فاتت هلاقي جثة مش متعفنة ولا هيكل عظمي. هفتح بطن الجثة دي وهطلع اللي جواها واجي ليك بيه. هو انت ما عملتش حساب اني ممكن ارفض؟ عادي انا ممكن استحمل الالم اللي في ظهري، لكن استحالة اعمل كل ده. بخلاف اللي انت بتقوله ده شيء لا يصدق، شيء جنوني. انت عاقل وعارف انت بتقول ايه. انا ان كنت وافقت فوافقت على اساس ان هيجي حد معايا والموضوع كله مش هيعدي دقيقة جوه قبر، لكن لما الامور توصل لكده يبقى بنتحر. بص لي كده وقال لي هتوافق. في اللحظة دي حسيت بنار قامت في ظهري، وبقيت بتلوى من الألم زي المرمي في نار جهنم، كأنه ولع نار في ظهري كتحذير ليا. قلت له موافق موافق. بعد شوية نده على الراجل اللي شغال عنده وقال له هيوريني المنطقة اللي المفروض هروح احفر فيها، وبعدين هيسيبني ويرجع ويستنوني في البيت ارجع لهم ومعايا السرة اللي هطلعها. استنيت لحد بالليل في بيت الشيخ، وبعد نص الليل طلعت ملثم من البيت ورا الراجل اللي شغال عنده. لأول مرة احس اني مشيت في طريق تاني مختلف عن اللي جيت منه، كأنه المكان كله كان غير اللي انا شفته بالنهار. المهم مشينا مسافة ربع ساعة، وبعدها وصلنا لمكان على أطراف المدينة، منطقة كبيرة وواسعة فيها أكوام زبالة وحجارة كبيرة في كل مكان. وهناك الراجل وقف وقال هتكمل لوحدك وأنا هرجع. ما استناش حتى إني أرد عليه ومشي على طول. الدنيا ضلمة وأنا في المكان المقطوع ده لوحدي، مش عارف ليه كل ما كانت تيجي فكرة الهروب في دماغي أحس بوجع في ظهري شديد، كأن الشيخ ده كان جوه عقلي طول الوقت وبيقرأ أفكاري عشان يقيدني بالطلب اللي هو عايزه. الألم ما كانش مدي دماغي أي مهلة تفكير، وما كنتش عارف أفكر في أي حاجة. كنت محتاج افكر قبل ما اخطي اي خطوة واحدة جوه المكان اللي انا فيه ده، بس ما كنتش قادر من الالم، كان بيزيد كل شوية في ظهري. ما كانش قدامي اي حل الا اني امشي واعمل اللي قال لي عليه بالحرف الواحد: امشي وسط الارض الميتة، والمكان اللي هتحس فيه ان الالم في ظهرك راح هو اللي هتحفر فيه وهتلاقي المراد هناك. الألم كان متملك مني في اللحظة دي، وخطيت أول خطوة في المكان ومشيت فيه بدور وسط أكوام الزبالة والحجارة. مش عارف ليه بعض الأماكن كنت بحس إن رجلي بتروح ليها بطريقة لا إرادية، حركة عفوية كده غير مفهومة. طول الوقت كنت حاسس في عيون مراقباني. الألم ما كانش بيقل أبدا، كان بيزيد. كل ما امشي اكتر الاقي نفسي بتوه في مكان واسع، وما كنتش قادر امشي خطوة تانية، والألم في ظهري زي ما هو ما بيقلش. وقتها حسيت بدوخة واني بفقد الوعي تدريجيا. بقيت بشوف اكوام الزبالة والحجارة بتتحرك قدامي، بعدها اكوام الزبالة دي بقى تطلع منها ناس عريانة بتجري في المكان زي المجانين. في نفس الوقت
الحجارة بيطلع منها مخلوقات بديول وقرون، وكل واحد فيهم ماسك في ايده حربة ب3 رؤوس، وبيجروا ورا الناس اللي طلعت من اكوام الزبالة. وكل اللي بيلحق واحد فيهم كان بيدب الحربة في رقبته، وبمجرد الحربة ما تلمسه كان بيتحول لتمثال حجري، تمثال مخيف فاتح بقه وبيصرخ، بيمثل نفس الطريقة المخيفة اللي مات عليها الهلع والرعب. الهلع والرعب كان مال المكان، وخصوصا ان اصواتهم كانت كلها في دماغي زي الاجراس، والشياطين كانوا بيجروا بيطلعوا من كل مكان مش عارف ازاي، صراخ كان جاي من كل حتة، والدم والحجارة المكسرة مالية الارض. في وسط ده كله لقيت شيطان ضخم جاي من بعيد ورافع حربته وموجهها ناحيتي. جريت زي المجنون وانا بصرخ ومش عارف اروح فين. فضلت اجري لحد ما لقيت كوم زبالة كبير، استخبيت وراه. قعدت مكاني شوية وبعدها بمد راسي عشان اشوفه راح فين. بمجرد ما رفعت راسي لقيته في وشي. اول ما شافني دب الحربة بتاعته في عينيا، صرخت جامد وقعت على الارض مش حاسس باي حاجة. دقايق عدت او ساعات الله اعلم وانا مرمي على الارض مش حاسس باي حاجة جوايا. بس لما قمت ما كنتش سامع اي اصوات او مناظر من اللي انا كنت شايفها قبل كده. راحوا فين؟ ما استنيتش افكر هم راحوا فين او جم منين، يا دوبك استجمعت نفسي وقمت عشان اهرب من المكان. الألم اختفى. بصيت تحت رجليا، هو ده المكان المراد اللي فيه القبر اللي قال لي لما توصلوا التعب اللي في ظهرك هيروح. مش عارف ليه حسيت كل اللي شفته كوم، واللي انا المفروض هعمله في المكان ده كوم تاني خالص. نزلت على الارض وطلعت السكينة اللي كانت معايا وبدأت احفر في المكان اللي كنت مستغرب له. اشمعنى المكان اللي مش هحس فيه بالألم هو المكان اللي هلقى فيه الجثة اللي فيها الحاجة اللي الراجل ده عايزها؟ وقتها افتكرت الحتة اللي قال لي فيها انت محصن بالوشم ده ضد الجن والشياطين. طب لو محصن ضد الجن والشياطين كان المفروض المكان كله يبقى ما فيهوش لا جن ولا شياطين زي ما شفت من شوية، إلا المكان ده، لأن المكان ده هو المفروض إنه مسكون بالجن، وإن الوشم بيقدر يوقفهم وما يخليهمش يضروني. غريبة. فضلت أفكر كتير وبعد كده قلت أحفر في المكان. فجأة وصلت لمتر تحت مستوى الأرض، والأول مرة أحس إن دماغي حرة في التفكير من غير أي قيود أو ألم، كأن الشيخ طلع من دماغي نهائيا في المكان ده. فكنت بفكر بحرية، بس ما كنتش عارف أوصل لأي نتيجة منطقية من تفكيري. يمكن الحاجة اللي حسيت إنها ممكن تكون صح هي إن المكان ده مش مسكون بشياطين هيخافوا من الوشم اللي على ظهر. لا، المكان ده مفيش لا إنس ولا جن ولا شيطان يقدر يقرب منه. ولما جت الخاطرة دي على دماغي ايدي وقفت عن الحفر، وجاء على دماغي أسئلة كتير، أهمهم الحاجة اللي الشيخ ده عايزها من المكان دوت، وليه الحاجة دي مدفونة في بطن جثة، وازاي الجثة مش متحللة ولا اتعفنت، وايه علاقة الوشم بانه يدخل المكان ده من غير صاحبه ما يتضر. اسئلة كتير جدا جت في دماغي وغريبة. كنت شايف اول خيط لكل ده هو اني الاقي الجثة اللي الشيخ قال لي عليها واشوف جوه بطنها ايه. فضلت احفر لحد ما ايديا تعبت، وفي الاخر لقيت حيطة صغيرة والطوب فيها متاكل ومش فاضل منه الا قالب طوب واحد كامل. طلعت من المكان بعدها لقيت الارض بدأت تبقى رطبة اكتر من اللازم، وهبدأ احفر في الطين. عرفت اني مش هلاقي حاجة في المكان ده، فطلعت من الحفرة ونفضت هدومي بسرعة وطلعت من المكان اجري. ولما بصيت على الحفرة اللي حفرتها شفت حاجة غريبة، التراب اللي انا طلعته رجع تاني في الحفرة، ورجعت الارض زي ما هي كأن شيء لم يكن. اول ما رجلي خطت بره المكان خبطت في الراجل اللي كان جاي معايا. اتخضيت وقلت له انت ايه اللي وقفك هنا، انت ما مشيتي؟ قال لي جبت الحاجه. رديت عليه بخوف قلت له ايوه يلا بينا بس نروح لمولانا. وطلعنا نجري احنا الاتنين من المكان لحد ما وصلنا لبيت الشيخ. وقفت قدامه ومش قادر اخد نفسي ولا قادر اصلب طولي من اللي انا شفته واللي حصل لي. هل ده حقيقه ولا كابوس؟ قال لي فين الحاجه؟ قلت له ما لقيتهاش. قام من على الدكه اللي بيقعد عليها زي المجنون وطبق في رقبتي وقال لي بصوت عالي يعني ايه ما لقيتهاش؟
قلت له زي ما بقول لك كده، رحت المكان اللي قلت لي ان الوجع هيروح فيه وبدات احفر، ما لقيتش اي حاجه الا حيطه صغيره وبعدها الارض بقت رطبه وهبدا احفر في الطين فمشيت. رد عليا وهو عينه بتطلع شر، قال لي ازاي القبر لازم يبقى موجود في المكان ده، هو ايه اللي حصل؟ قلت له انا كده انا نفذت اللي طلبته مني، شيل الوشم بقى عشان ارتاح. قال لي اريحك، انت من النهارده مش هتشوف راحه تاني ابدا الا لما تلاقي اللي انا بدور عليه. والالم دب فيا وخلاني وقعت على الارض مش قادر اقوم. تجيب لي اللي انا عايزه؟ لقيته بيقول لي تجيب لي اللي انا عايزه اخلصك من الوشم ده للابد. قلت له ما هو مش هقدر اوصل للي انت عايزه الا لما تعرفني انت عايزه ليه بالظبط، ما يمكن اقدر اساعدك، ما انا عايز اخلص من الوشم ده زي ما انت عايز توصل للحاجه دي. رد عليا وقال لي يمكن وليه لا، اللي انا بدور عليه بقالي زمن هو كتاب. رديت عليه وقلت له كتاب ايه؟ قال لي انت اكيد سمعت عن الحدوته اللي بتحكي عن الناس اللي كانت بتموت قبل حرب النكسه، حوادث القتل اللي كانت بتقيد ضد مجهول في الستينيات. قلت له ايوه سمعت. قال لي سمعت بقى عن الراجل المغربي اللي قال انه هيعرف المجرمين ويجيبهم؟ قلت له ايوه. قال لي واكيد سمعت ان الراجل ده كان هيعلن للحكومه عنهم، بس قبلها بيوم دليل الادانه بتاع المجرمين ده اختفى والحكومه حبسته. الملفات اللي كانت عنده دي كانتش ملفات زي ما الناس بتقول. رديت عليه باستغراب وقلت له امال كانت ايه؟ رد عليا وعينيه كلها شرار، قال لي كانت طلاسم.